السلام عليكم، مرحبا بكم في لا فيديو الثالث ديال هاد اللاب اللي خدامين فيه ديال فيرموير. دونك لا فيديو الثالث درنا فيه دي موديفيكاسيون كيف ما تشوفوا نوريكم دابا. دونك باغمي لي موديفيكاسيون اللي كان عندنا هو ان زدنا روتور هنايا. دونك هذا ما فكرناش فيه في المره الفايته. دونك نزلنا روتور علاش؟ حيت ضروري خصنا ان روتور اللي غيدير لنا اللي غيروتي لنا الترافيك ديال الكونسول اوفر هاد سويتش 1 و سويتش 2. داكوغ، هاد الروتور غنخدمو بان روتور اوبن سورس كيتسمى في او اس اي ثينك نو في او اس. فوالا دسنا روتور اوبن سورس غنخدمو به ان شاء الله، ونوريكم كيفاش تيليشارجيو وكيفاش تخدمو به وكيفاش انستاليو. داكوغ، دونك فوالا ديال الموديفيكاسيون اللي كانوا عندنا. باغمي الموديفيكاسيون اللي كانوا عندنا هو ان الفي سي انتر غنزيدو ليه العلام باش تطلع 8 جيجا. دونك هاد لا فيديو غنانستاليو فيه ان شاء الله، غنانستاليو فيه لي 4 ماشين ويندوز سيرفر. انا ديجا انستاليتهم بثلاثه بهم، انستاليت 3 وباقا ليا وحده كملتها في الانستالاسيون بصراحه. دونك فوالا ها هو ستوكاج عندي هنا انستالي، دومين كونترولر عندي انستالي، مازال ما كونفيغوريتش لا ماشين، غير انستاليتها باش ما تاخذش لنا الوقت. الفي سنتر اوسي انستالي، باقي عندنا الدومين كونترولر بليتو الباز دوني هي اللي مازال ما تكونفيغوريتش. دونك نتوما فاش غتانستاليو لا ماشين شنو غادي ديروا ابري؟ انا انستاليت هاد لي 3 ماشين، درت دي زيتاب هما اللي غاديو نتوما فهاد لا ماشين هادي اللي نوريكم دابا. دونك اول حاجه خاصكم تموديفيو لو نون دو ماشين. داكوغ، دونك بروبريتي شونجي تشين سيتينغ، ومن بعد تجي هنا دير دي بي فوالا دير اوكي. دونك انا غنقول لك واش غتوضي معايا لا ماشين وبيان نو، اش تقول ليه نو حتى من بعد اجي هنا للريموت. ها هي ناكتيفيو بيدو ا ديستانس ونديرو allow remote connection to this computer ونديكوشيو هاد الشوا هذا. من بعد نديرو apply restart later. ابخي غنجيو للفايروول category small icons، غنجيو للفايروول غادي نالويو الترافيك ديال الريموت ديسكتوب ولا نالويو الريموت ديسكتوب، كوشيو في public ونديرو اوكي. دونك دابا بدلنا الهوست نيم، اكتيفينا بيدو ا ديستانس. حاجه اخرى هو اننا خاصنا نقادو تايم زون. دونك كتجي هنا التايم زون تشينج تايم زون، وغادي نقلب على كازابلانكا. فوالا كازابلانكا ودير اوكي. دونك حد هنا مزيان. حاجه اخرى خاصنا نديرو هي اننا خاصنا اكتيفيو بلوتو انستاليو الفي ام تولز. دونك هاد لي زيتاب اللي نوريكم دابا هما اللي دازت في لي 3 زوطخ سيرفر. داكوغ، دونك انستاليو في ام تولز كيما تشوفوا هنا. فانا ديجا هاد اللعيبات درتهم. فوالا لو نون دو ماشين هو مقاد، ها هو ستوكاج كيف ما تشوفوا هنايا اكسيتيرا. دونك فوالا سويفون كومبليت سويفون انستالي. دونك نخليو هادي انستالا ونجيو للدومين كونترولر. دونك بالنسبه للدومين كونترولر جينا لي فيشي اكسل، غنشوفوا لادريس اي بي ديالنا ديال الدومين. هادشي كله غنشرحو لكم ابري. الدومين كونترولر اللي جبنا شفنا لادريس اي بي ديالو هي 20.0.0.200. دونك غنجيو نرجعو للفيرموير ورك ستيشن ونمشيو للدومين كونترولر ونعطوه في هاد الانترفاس 20.0.0.200. دونك 20.0.0.200 avec ماسك 255 avec un gateway اللي هو 20.0.0.254. هذا نخدمو به كوم gateway. هنا غنعطوه 0.0.1 حيت يكون هو دي ان اس ديالنا. ومن بعد نديرو اوكي كلوز. دابا غنحاولوا ناجوتيو رول ديال دي ان اس وديال لاكتيف دايركتري كيف ما تشوفوا هنايا. دونك هنا غنمشيو نقلبوا على دي ان اس سيرفر هو هذا، ونقلبوا على اكتيف دايركتري دومين سيرفيس اللي هو هذا، ونديرو سويفون انستالي. دونك دابا غنانستاليو لي رول ديال دي ان اس و لاكتيف دايركتري ونرجعو للستوكاج. غنعطيو لادريس اي بي ديالو حتى هو. دونك بالنسبه للستوكاج واحد القضيه خاصنا نديرو هي اننا خاصنا نديرو الانترفاس الان اي سي تيمينغ. كيف ما تشوفوا هنا ما عندناش ان اي سي تيمينغ ديزيبل، غنحاولوا نكليكو فيها ونردو انيبل. دونك هنا غنديرو اد تو نيو تيم، نسموهم تيم 1
ندير لهم additional properties. هنا يعطينا switch independent dynamic stand by adapter no are active. دونك هنا لي زانترفاس كلهم يبقاو اكتيف ونديرو اوكي. دونك هنا يكري لنا واحد لاغريغاسيون ديال لي زانترفاس ويعطينا انترفاس واحد هو اللي نعطيو لادريس اي بي ديال ستوكاج اللي هي 10.0.0.100. علاش عطينا 10 ما عطيناش 20؟ حيت رجعنا للطوبولوجي ديالنا غنلقاو بان ستوكاج مكونيكتي في سويتش 1 اللي هو السابنيت ديالو 10. داكوغ. دونك ابخي غادي نرجعو نعطيو 10 قلنا 10 شحال فوالا 10.0.0.100. دونك كنرجعو للفيموير ونقلبو على ستوكاج هو هذا سي بون. نجيو لهنا نديرو ليه واحد ريفريش فوالا جوجهم اكتيف كما جيتو تشوفو هنايا. نسدو هذا دونك هنا غنعطيو لتيم 1 ادريس اي بي نديزاكتيفو لادريس اي بي في 6 وهنا غنعطيوه 10.0.0.100. Je pense que 100 ou bien 200 ما عقلتش بالضبط. Voilà 100. Donc 100 255 255 0 avec un gateway اللي هو هذا و bien sûr le DNS هو 20.0.0.200. donc ندير اوكي close ستو هادي. دونك دابا قادينا ستوكاج دومين كونترولر حتى هو تقريبا واجد باقا لي غير سيت اب. دونك هنا غنعطوه الدومين ديالنا اللي هو vmlab.local plutôt add new forest vmlab.local suivant. الفي سنتر ما عندنا ما نديرو فيه هذا غنوضيو مالو هاد لا ماشين حيت صافي كملات. دونك دابا نكونفيغورو الدومين كونترولر. دونك هاي لا ماشين ديالنا نطو ديماج كيف ما تشوفوا. نقدرو دابا نحلو ندخلو ليها. دونك فوالا نتيستيو نشوفو شنو كاين عندنا هنايا. دونك فوالا ديال لا ماشين هادي اللي تكون فيها لا باز دوني ان شاء الله. دونك كنرجعو دابا للدي سي ونعطيونا المود باس ديالنا ديال الدي اس ار ام. نديرو سويفون. دونك هنا غيشوفنا نيت بيوس. هاد لي زيتاب جو بونس كلشي عارفهم. هادي ديبلويمون بازيك ديال لاكتيف دايركتري. سويفون دونك كنهضروا على واحد القضيه بلي ما كملش هاد ليطاب. دونك بالنسبه لهاد اللاب شحال تحتاج فيه لي ريسورس. انا لي ريسورس اللي عطيهم شويه زايدين بالنسبه لكم نتوما الناس اللي عندهم بي سي اس ما قادينهمش في لي ريسورس. المينيموم ديال لي ريسورس اللي تقدر تحتاج بالنسبه للرام والديسك هي 27 جيجا في الرام بلس 372 جيجا في ستوكاج تقريبا. دونك الا حسبنا غنلقاو بان او زي اكس 1 غنعطيو 5 جيجا و 20 جيجا د ستوكاج. او زي اكس 2 غنعطيو 5 جيجا د الرام و 20 جيجا د ستوكاج. ستوريج سيرفر ستوكاج غنعطيوه 2 جيجا و 140 جيجا د ستوكاج. 40 جيجا يكون فيه سيستم و 100 جيجا تكون هي ستوكاج بارطاجي. في سنتر غنعطيوه 8 جيجا د الرام. علاش؟ حيت الا ما كانتش 8 جيجا ما يتانستالش لنا ما يدوش لنا في الانستالاسيون. وغنعطيوه 80 جيجا د ستوكاج. بالنسبه لباز دوني غنعطيوها 4 جيجا في الرام و 60 جيجا في ستوكاج. دومين كونترولر 2 جيجا في الرام و 50 جيجا ستوكاج. والروتر اللي غنخدمو به غنعطيوه 1 جيجا في الرام و 2 جيجا في ستوكاج. دونك الا حسبنا التوتال غنلقاو هو 372 ولا حسبنا هذا التوتال غنلقاو هو 27 جيجا. بالنسبه للناس اللي تيقراو في هذا الدومين نصيحه لكم انكم تحاولوا تيبارنيو شويه الفلوس وتشريو شي ستاسيون دو طرافاي بيرو اللي تخدموا بها اللي غتنفعكم الصراحه مزيان في لي لاب. بحال الا جبنا شفنا شي اكزامبل غنلقاو مثلا اش بي مثلا زد 620
بليطو كونيكسيون ما عنديش. دونك فوالا تقدروا تاخذوا اون ستاسيون دو طرافاي بحال هادي. الا كنتو كتقراو الصراحه في هذا الدومين خاصكم ضروري تخدموا لي لاب، ولي لاب تجيبوا لي ريسورس بزاف ابار سيسكو جينيس 3 و ابار سيتريكس و ابار ليبر في و ابار الفي اس، فعلاش تحتاجوا لي ريسورس بزاف. كاينه دوطخ ستاسيون اللي كنت ديجا الصراحه خدمت بها انا هي تي 3500 بلوتو تي 5500. هادي هي اون ستاسيون دو طرافاي ديال تي 5500. فوالا هي هادي. دونك هاد لي ستاسيون كتلقاهم تيطلعوا ل 48 جيجا دو رام اكسيتيرا. دونك هادو تقدر تخدم بهم دي لاب افونسي داكور، بحال هاد اللاب اللي خدامين فيه دابا حنايا، واخا لاب بازيك يعني ما فيهش شي حاجه، مي كيحتاج بزاف ديال لي ريسورس كيف ما شفتوا. سي بون. دونك فوالا نتوما اللي كتشوفوا اللي بان لكم. المهم هادو هما لي ريسورس اللي تحتاجوا الا بغيتو تكملوا هاد اللاب. سي بون. دونك غنمشيو دابا حنايا نكملو فين وصلنا للستوكاج. عطينا لادريس اي بي. دومين كونترولر ها هو غيبدا دابا في الانستالاسيون. ابخي غنجوانيو هاد الفي سنتر للدومين كونترولر. داكور. قبل ما نجوانيو الفي سنتر خاصنا نكونفيغورو لادريساج ديالو. دونك ديزاكتيفو اي بي في 6، دوبل كليك سور اي بي في 4 وغنجيو لهنا نشوفو شنو عندنا في لادريس. دونك بالنسبه للفي سنتر عندنا 20.0.0.201. دونك الا جانا للطوبولوجي شنو فيها غنلقاو بان الفي سنتر مكونيكتي في نفس الريزو اللي هو 20. دونك هنايا عندنا 20.0.0.201 هي لادريس ديال الفي سنتر سيرفر. دونك نجيو لهنايا للفي سنتر عندنا 20.0.0.201. دونك هنايا عندنا 20.0.0.201 avec l'adresse ديال DNS اللي هي 20.0.0.200 ونديرو لي اوكي. سي بون. دونك دابا كونفيغورنا هذا نديكونيكتيو ليه ليماج ايزو ديال ويندوز. سي بون. دونك دابا تقريبا ها هو واجد، نتسناو غير الدومين كونترولر يكمل في الانستالاسيون ولا كونفيغوراسيون. من بعد فوالا هو كمل. دابا نقدروا نجوانيو الفي سنتر الدومين كونترولر، حيت ضروري خاصنا نجوانيو الفي سنتر الدومين كونترولر. بالنسبه للستوكاج صافي ما عندنا ما نديرو بيه حتى من بعد. الدومين كونترولر هو هذا. دونك فوالا شنو عندنا هنايا؟ هذا باز دوني وهذا الروتور. دونك هذا هو الروتور فيرتوال اللي غنخدمو به ان شاء الله. فاش توصل لا فيديو ديالو جو بونس الفيديو الجايه غادي نوريكم كيفاش نكونفيغوريو. دونك نرجعو دابا للدومين كونترولر ديالنا. دونك جو بونس غياخدنا شويه د الوقت، ما علينا. دونك دابا الفي سنتر عندنا انستالي، السيرفر ديال لا باز دوني ما انستالي، ستوكاج ما انستالي، وزيكسيان وزيكسيو 2 هما واجدين. غنمشيو لوزيكسيان نديرو فيه واحد لا موديفيكاسيون نسيت ما قلتهاش لكم قبيله. دونك لا موديفيكاسيون غنديرو في اوزيكسيان وزيكسيو هي انا غنزيدو لي لادريس ديال الجيت واي. داكوغ. دونك كونفيغور مانجمنت نيتورك، هنا غنزيدو لي اون ادريس الجيت واي اللي هي 20.0.0.54 ونديرو اشاب y اشاب. دونك دابا ولات عندو ادريس جيت واي. لا ميم شوز بور لوطخ سيرفر اوزيكسي حتى هو غنزيدو لي ادريس الجيت واي. دونك نمشيو كونفيغور. دونك هنا عندنا 20.0.0.259 بلوتو 254 ماشي 54. سي بون. دونك نديرو اشاب y اشاب. دونك دابا عطينا لنا ادريس جيت واي.
الدومين كونترول مازال معطل شويه. فوالا دونك هو خدم. دونك فوالا فهاد الدومين كونترول ديالنا هو واجد خدام. كيف ما تشوفوا الادريس ديالو هي واجده 200. دونك دابا نحاولوا نجوانيو الفي سنتر لهاد الدومين كونترولر. دونك شي حاجه كاينه هنا ماشي هاديك 20 نتيستيو لا كونيكتيفيتي واش كاينه بيرو ا ديستانس. دونك فوالا هو مكونيكتي معاه في نفس السويتش خدام. فوالا هو خدم. دونك ندخلو ادمنستراتور والباسورد ديالنا اللي هو هذا نديرو اونطري. دونك دابا جوانينا لا ماشين في سنتر الدومين كونترولر اللي هو vmlab.local. اوكي كلوز ريستارت ناو. دونك دابا كيف ما تلاحظوا فلا ماشين ولاش جوانيه للدومين. دونك فوالا فعلا ماشين ديال الفول كواليفايد دومين ديالها هو vcenter.vmlab.local. الا جينا لهنايا غنلقاو فوالا هو تزاد عندنا واحد لونطري ها هي ديال الفي سنتر. لا ميم شوز اللي مشينا لهنا غنلقاو بان الكمبيوتر في سنتر هو تزاد عندنا. دونك حد الان مزيان. دونك جو بونس كو هادشي اللي عندنا في هاد لا فيديو كونفيغوراسيون و ديبلويمون ديال الفي سنتر. دونك نتمنى ان هاد لا فيديو تكون عجباتكم. اللي عنده شي كيسيون يقدر يخلي لي سور كومونتير. دونك انا غادي ندير بوز لهاد لا فيديو والفيديو الجاي ان شاء الله غنحاولوا نكونفيغوريو فيه لوطو ديالنا ونشوفوا كيفاش ليو لي 3 سابنيت باش نقدروا نوصلوا من لا ماشين ديالي كليون اللي هي هادي. من لا ماشين كليون اللي هي هادي تقدر توصل حتى لهاد لي سيرفور وهاد السيرفور وهاد البلاتفورم ديال VSphere UZXI. داكوغ دونك كان معكم حمزه الفجاج. شكرا. السلام عليكم.